السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد الكور ديال لا كونطابيليتي جينيرال مبسط بالشرح بالدارجه. بيان سور بزاف فيكم كيعرف اشنا هي الاهميه ديال هاد لا ماتيير في بزاف ديال لي سبيسياليتي، وحاضره بقوه في كاع الاسلاك، في الثانوي، في لافاك، في لي زيكول بريفي، اي سورتو في لو سي بي تي في التكوين المهني. دونك اليوم قد حاولت نبسط هاد لا ماتيير ونقادها في دي زيلوستراسيون اللي يكونوا اسي سامبليفيي باش الناس اللي ما عمرهم قراو لا كونطابيليتي وما عمرهم شافوا فيها يقدروا يفهموها بيان سور، ويقدروا يواكبوا النيفو ديال الناس حتى هما اللي فاهمينها، و بوركوا با يغاترابيو هداكشي اللي ما شافوش ديجا في دوطرو كور. دونك غادي نحاولوا نعطيو لو ماكسيموم في هاد لا ماتيير، وان شاء الله نكونوا في المستوى ونكون عند حسن الظن ديالكم. اي فوالا غادي نبداو لو كور ديالنا ديال لا كونطابيليتي جينيرال. واول حاجه غادي نشوف فيها بيان سور هي لا نوسيون ديال لو بيلون. باش نفهموا الله يخليكم هاد لا نوفيل نوسيون اللي جديده علينا بيان سور، غادي نبداو بواحد ليكزامبل انتروديكتيف اللي غادي يسهل عنا المأموريه باش نفهموا بالتفصيل الممل. دونك نبداو l'énoncé de l'exemple ديالنا. Le 1er octobre 2021, deux personnes se sont associées pour créer une société Qraras. Ils ont apporté un capital de 800 000 dirhams et ont emprunté une somme de 200 000 dirhams. Ensuite, ils ont utilisé cet argent pour faire les emplois suivants. Acquisition d'un fonds commercial 300 000, acquisition d'un local 350 000, acquisition de mobilier de bureau 50 000, acquisition d'un matériel de transport 120 000, acquisition d'un stock de marchandises 160 000, dépôt en banque 20 000. Travail à faire, c'est de présenter les emplois et les ressources de l'entreprise Qraras. Donc واحد الشرح خفيف en bref لهاد l'énoncé. دونك جوج ديال الاشخاص تجمعوا باش يكريو سوسيتي، جابوا معاهم 800 000 درهم كرأس مال، ومشاو اقترضوا من البنكة 200 000 درهم باش يدعموا رأس المال ديالهم. دونك هاد المبلغ هذا كاملو اشنو داروا به؟ خداو به واحد الاصل تجاري هو الاولاني، خداو به ثاني حاجه واحد المحل، ثالث حاجه خداوها هما لي تجهيزات ديال المكتب، ثالث حاجه خداو واحد الماتيريال دو ترونسبور على سبيل المثال كاميون او بيان اون فواتور، وخداو واحد الستوك ديال لي مارشانديز، دوك المنتجات ولا دوك لي برودوي اللي بغاو يكوميرسياليزيهم بغاو يبيعوهم باغ اكزومبل، وديك واحد لا الصوم اللي بقات ليهم خلاوها ديسپونيبيليتي اون بانك تنقولوا. اي شركه تتخلي عندها الحق بيان سور في لا لوا انها تكري واحد الكونت بونكير سميتها وكتخلي فيها ديك لا الصوم ديالها. دونك هنا المطلوب منا شي حاجه اللي بسيطه، هو اش نحددوا لي ريسورس و لي زومبلوا من خلال هاد المعطيات اللي عندنا. الله يخليكم باش نحددوا او بيان نجاوبوا على هاد لا كيستيون خاصنا نعطيها واحد لا ستركتور، خاصنا ننظموها. باش ننظموا هاد لا ريبونس ديالنا غادي نديروها سو فورم دان طابلو على شكل واحد الجدول اللي فيه دو غروند كولون. La première colonne اللي في la partie droite غادي تكون consacrée لأش les ressources bien sûr. La colonne في la partie gauche غادي تكون consacrée les emplois. غادي نفهموا الله يخليكم اشنا هي dans un premier temps la différence entre les deux ما بين les ressources et les emplois، ونعمروا لو طابلو ديالنا من خلال هاد ليكزامبل هذا ديالنا. داكوغ؟ الطابلو اللي قدامنا هو ان شاء الله اللي غادي نعمروا فيه لي زيليمون اللي عندنا في لونونسي، ولكن كيتطرح السؤال هو شنو هو الفرق ما بين لي ريسورس و لي زومبلوا. Tout simplement, les ressources, ce sont des moyens qui lui permettent de posséder ce bien. Ça veut dire أن les associés qui jouent معاهم واحد رأس المال
باغ اكزومبل اللي كيشكلوا لينا واحد الموين دو فينانسمون ديال هادوك لي بوزوان دانفستيسمون. كنحتاجوا اننا نشريو وسائل التجهيز، نشريو شحال تاع الحوايج. هاد لي زيليمون اللي كيفينانسيو لينا او بيان اللي كيخليونا نشريو هاد لي زيليمون هما لي ريسورس، هما المصادر ديال لو فينانسمون اللي غادي نفينانسيو بهم هادوك الاحتياجات. كيف ما قلنا هضرنا على سبيل المثال رأس المال دي ديت. كيفاش لي ديت؟ كيف ما شفنا في المثال السابق ان بعض المرات تكون واحد الاحتياج وتكون واحد راس المال غير كافي للاستثمار، دونك تيحتاج لاسوسيي الشريك ولا المؤسس تاع هذيك الشركه انه يلتجئ لقرض بنكي باش يكمل الاستثمار ديالو. ولا كيف نقولوا دي ديت فورنيسور، كاين واحد الفورنيسور هو الممول كنمشيو كناخذوا من عنده وسائل التجهيز ولا كناخذوا من عنده منتجات ولا سلعه بالكريدي. دونك هادي كتغوبريزونتي في هاد لوكا هذا دي ريسورس بيان سور. بالنسبه لا بارتي غوش غادي نشوفوا لي زامبلوا. شنو هما لي زامبلوا؟ هما فين استعملنا هاد لي ريسورس. هاد لو طابلو كيشكل لينا كيشكل لنا واحد لا بالانس. دونك هاد لي زيليمون لي تاع لي ريسورس اشنو درنا بهم، فين استعملناهم. دونك فين استعملناهم الله يخليكم هما لي زيليمون اللي خاصنا نديروهم في لا بارتي غوش. دونك بيان بوسيدي باغ لونتربريز. سا فو دير اشنو درنا بهذوك لي ريسورس؟ درنا لاكيزيسيون دي بيان دورابل، دوك الاشياء اللي كتكون طويله المدى بحال وسائل التجهيز، بحال لي ماتيريال، بحال لي كونستركسيون، بحال الاراضي باغ اكزومبل. لي كريدي اكوردي او كليون، بحال بعنا الكليان بالكريدي، هادوك راه استعملنا واحد الاش، استعملنا واحد المصادر ديالنا، استعملنا واحد الاموال وعطيناهم كريدي للكليان باغ اكزومبل. داكشي اللي شاط لينا باغ اكزومبل كنخليوه اش ديبو اون بانك، وواحد البركه تنخليوها ديما في لاكاس كنقولوا في لا تريزوري ديالنا اللي كنحتاجوا لها بشكل يومي. دونك هاد لي زيليمون اللي هضرنا عليهم كاملهم كيشكلوا لنا لي زامبلوا دي ريسورس. ça veut dire فاش استعملنا هادوك لي ريسورس ديالنا. دونك تو سامبلومون فسرنا لا ديفيرونس ما بين هاد لي نوسيون اللي هما لي ريسورس لي زامبلوا. اش كيبقى لينا اننا نجاوبوا على الاش، على ليكزامبل ديالنا. دونك اول حاجه غادي نديروا واحد لا سيتوياسيون ديال لونتربريز قرا راسك دون ان مومون دوني في واحد الوقت محدد اللي هو لو 1 اكتوبر 2021. انا ملي كنبغي نوصف شي حاجه كنوصفها في واحد الوقت محدد. اذا اول حاجه كنبدا بها هما لي ريسورس ولي مونطون ديالهم. كيف ما شفنا اون بغيف في لي نونسي تاع ليكزامبل ديالنا، شفنا اننا كنحتاجو في لي ريسورس لو كابيتال. لو كابيتال الله يخليكم شحال فيه 800,000 درهم. اشنو عندنا اخر كوميطون ريسورس هما لومبران بانكير اللي هو شحال فيه 200,000 درهم. دونك هنايا باقي عندنا شي حاجه اخرى كوميطون ريسورس؟ لا، دو زيليمون هما اللي عندنا كمصادر اللي غادي نستعملهم باش نخلصوا لي زامبلوا ديالنا. دونك غادي نكلوتوريو هاد لي زيليمون ديالنا. وشحال غادي نلقاو فيهم 1 مليون درهم كوميطون توتال. دونك نمشيو لا بارتي اللي هي مخصصه او بيان كونساكري لي زامبلوا. عندنا شنو هو اول حاجه داروا بهاد لي ريسورس؟ خداو بهم ان فون كوميرسيال اصل تجاري بشحال؟ ب 300,000 درهم. ثاني حاجه خداو بها واحد المحل اللي هو ب 350,000 درهم. خداو موبيلي دو بيرو ب 50,000 درهم. خداو ماتيريال دو ترونسبور ب 120,000 درهم. خداو ستوك دو مارشانديز. ça veut dire كيف ما شرحت لكم ديجا اللي هي 160,000 درهم. داكشي اللي بقى خلاوه ديسپونيبيليتي اون بانك اللي هي دو 20,000 درهم. الا جمعنا الله يخليكم هاد لي زيليمون من لو فون كوميرسيال حتى لا بانك غادي نلقاو لو توتال ديال 1 مليون دو درهم. اول ملاحظه كنلاحظوا على هذا لو طابلو اللي سميناه لا سيتوياسيون ديال لونتربريز قرا راسك في لو 1 اكتوبر 2021. كنلاحظوا الله يخليكم انها كاينه واحد ليغاليتي، كاين واحد ليكيليبر ما بين لي زامبلوا
et les ressources. كيف ما كتشوفوا عندنا 1 million de dirhams في les emplois و 1 million de dirhams في les ressources. Donc هذا كبرانسيب اول سيتوياسيون كنلقاوها في التاسيس اللي غادي نسميوها بواحد التسميه اخرى من بعد، هي خاص تكون فيها واحد ليكيليبر واحد ليغاليتي اونتر هاد لي دو éléments. Donc en comptabilité, la situation d'une entreprise à une date donnée est représentée par un tableau appelé bilan. شنو كنلاحظوا من هاد لا غومارك الله يخليكم ان هاد التسميه ديال لا سيتوياسيون نقدروا نبدلوها. ما باقيش غنقولوا في هاد لو طابلو سيتوياسيون غادي نعطيوها اسم جديد اللي هو لو بيلون. دونك اتفقنا على هاد ليليمون هذا. نشوفوا ليليمون الثاني الله يخليكم، او ليو دو دير امبلوا نقدروا اون بو رونونسي هاد لو تيرم باش باكتيف. دونك امبلوا اكتيف. دونك فهمنا شنو هو لومبلوا، غادي نبدلو السميه ونقلبوها اكتيف. دونك لي ressources سون دي باسيف. دونك فهمنا لي ريسورس شنو هو المعنى ديالهم، كنبدلو الاسم ديالو وكيولي عندنا باسيف. دونك تو سامبلومون لو طابلو ديالنا غادي يولي عنده واحد الشكل جديد اللي هو هذا، وكنعتبروه كشكل نهائي وكشكل مبسط لو بيلون او بيان لا سيتوياسيون ديال لونتربريز قرار راسك. اوكي كلشي مفهوم. دابا غادي ندوزو لواحد لابليكاسيون جديده ديال واحد لونتربريز اللي غادي نكتشفوا فيها بزاف ديال الحوايج. دونك نقراو لي نونسي ديال هاد لابليكاسيون. Monsieur Mahjoub dispose d'une somme de 150 000 dirhams et décide le 30 septembre de créer un commerce de fruits et de légumes. Ces 150 000 dirhams constituent l'apport qui est mis à la disposition de son entreprise. Mais cette somme est insuffisante pour débuter dans de bonnes conditions et l'emprunte 30 000 auprès de la banque BMCE. Donc, au total, les sommes mises à la disposition du commerce s'élèvent à 180 000 dirhams. Avec cette somme sont achetés les biens suivants. Un local pour l'exercice du commerce 100 000 dirhams, une balance électronique 12 000 dirhams, un présentoir 29 000 dirhams. Après ces achats, il reste 39 000 dirhams. En dépôt à la banque populaire 36 000 dirhams, en caisse 3 000 dirhams. Travail à faire, établissez le bilan de l'entreprise El Mahjoub au 30 septembre. Donc, غادي نحاولوا ان شاء الله نجاوبوا على هاد لا كيستيون، مي قبل غادي نشرحوا اون ديتاي هاد لابليكاسيون. دونك مسيو المحجوب هو واحد السيد بغا يولي خضار، بغا ينشأ واحد المحل ديال بيع الخضر والفواكه. عنده في راس مالو 150 ألف درهم. عنده رأس المال ولكن ما كافيهش باش ينشأ هاد الانتربريز ديالو. دونك مشى اقترض 30 ألف درهم من لا بي ام سي. دونك هاد لاصوم هادي كامله شنو دار بها؟ خدا بها واحد المحل ان لوكال ب 100 ألف درهم، خدا بها واحد الميزان الكترونيك ب 12 ألف درهم، خدا بها واحد لو بريزونطوار اللي كيعرض فيه المنتوجات ديالو بيان، تيعرض فيه الخضر والفواكه اللي كيبيع بيان سور ب 29 ألف درهم. ولاصوم اللي بقات ليه من لاصوم انيسيال اللي هي 180 000 شنو دار بها؟ حط 36 ألف درهم حطها في لا بنك بوبولير و 3000 درهم خلاها عنده في لاكاس. دونك لي نونسي واضحه. شنو مطلوب منا؟ هما اننا نقادو كيف العاده لو بيلون ديالنا ساشون كو اش ديجا فهمنا لي ريسورس لي زامبلوا، ما غاديش نعاودوهم، غادي نقادو غادي ندوزو ديريكتومون لا بريزونطاسيون ديال لو بيلون ديالنا au 30 septembre. Mais cette fois-ci غادي نديروها ensemble وغادي نحاولوا اننا نقادو كاملين هاد لابليكاسيون. ودابا خذ الوقت الكافي ديالك باش ندوزو لو كوريجي. اوكي نبداو الكوريجي. دونك كيف ما العاده غادي نبداو ان طابلو اللي غادي نديرو في لونطيت ديالو لو بيلون ديال لونتربريز المحجوب في لو 39 ديال لاني 1. دونك لا بروميير كولون كنديروها توجور بور لو باسيف اي لو مونطون ديالو.
شنو عندنا في لو باسيف؟ عندنا لو كابيتال ب 150 000 dirhams, emprunt 30 000 dirhams et le total غادي يكون 180 000. Donc voilà, une fois que clôturina le passif غادي ندوزو l'actif مع le montant ديالو. اول حاجه كان في l'actif هو local 100 000 dirhams, la balance électronique 12 000 dirhams, présentoir 29 000 dirhams, la banque c'est 36 000 dirhams et la caisse 3 000 dirhams. Donc tant que le total dialo, total actif c'est 180 000. الملاحظه اللي كنديرو dès le départ هي l'équilibre ما بين l'actif et le passif. Donc toujours le bilan d'ouverture mais كيكون عندنا لا ريزولطا على والو, دونك خاص ولا بدا يكون عندنا l'équilibre ما بين هاد لي دو éléments اللي هما l'actif et le passif. Jusqu'à présent, شفنا l'exemple introductif, شفنا l'application بلي كوريجي ديالهم. دابا غادي ندوزو l'étude de cas باش نبروغريسيو من النيفو ديالنا. غادي نحاولو نقراو l'énoncé ensemble وديك الساعة ندوزو لو كوريجي ديالها. Monsieur Mohamed, exploitant agricole, veut établir le bilan de son exploitation. Il vous communique la valeur des éléments qu'il possède au 10 octobre. Les éléments avec ces montants: terrain 3 millions de dirhams, construction 2 millions de dirhams, dette envers les fournisseurs 8 000 dirhams, tracteur 400 000 dirhams, camionnette 50 000 dirhams, stock d'engrais 30 000 dirhams, emprunt au crédit agricole 32 000 dirhams, stock de semences 15 000 dirhams, fonds déposés à la BMCI 120 000 dirhams, avoir en caisse 25 000 dirhams et le capital à déterminer. Travail à faire: trier les éléments d'actifs et de passifs en inscrivant les sommes dans la colonne correspondante. Deuxième question: déterminer la valeur du capital. La dernière question: établissez le bilan de l'exploitation de Monsieur Mohamed au 10 octobre. Donc, le travail à faire, غادي تحاول دير واحد ليسكيس, دير واحد ليساي باش تجاوب على هاد ليتود دوكا, وغادي تدوز معايا لا فيديو سويفونت باش نشوفو لو كوريجي انصامبل.